اهلا بيكم. النهارده هنجرب البيتزا في القلايه الهوائيه. ازاي العجينه تكون مستويه من فوق ومن تحت، مش بس تكون مستويه من فوق بس، تكون كمان مستويه من تحت. خطيره يا جماعه، بجد لازم تجربوها. هنبتدي الاول بالعجينه. عجينه بيتزا عاديه خالص. نص كوبايه حليب، معلقه كبيره خميره ومعلقه كبيره سكر، واحط كوبايه دقيق. انا عامل كميه قليله لان هي بتاخد كميه قليله جدا. بعد ما الم العجينه هحط معلقتين زيت وهعجن كويس لحد ما العجينه تكون ناعمه. بعد ما عجننا العجينه هنسيبها تخمر، الجو حر مبتاخدش اكتر من ربع ساعه. كوبايه الدقيق عملت لي 2 بيتزا، لان حجم القلايه صغير فبياخد كميه بيتزا قليله. هفرد العجينه على مقاس القلايه بالظبط، وهخليها تكون رقيقه، مش هخليها تكون تخينه. انا بحبها رقيقه، البيتزا احسن تكون رقيقه مش تخينه. واحط ورقه زبده في القلايه. ممكن ما تحطوش ورقه زبده، بس ممكن العجينه تلزق وتغلبكم في التنظيف. هطلع وعاء القلي عشان اعرف افرد الصلصه، علشان هي عميقه. هنحط اي خضار انتوا عايزينه او اي حشوه. انا هحط فلفل الوان وموتزاريلا علشان انا هعملها بالمشروم. ممكن تعملوها بالحشوه اللي انتوا عايزينها، فراخ او بالخضار بس، تحطوا زيتون بيبقى طعمه حلو. الموتزاريلا اللي بتقع دي لو انا مش حاطه ورقه الزبده هتلزق في القلايه وهتغلبني قوي في التنظيف، لان الموتزاريلا بتبقى صعبه قوي. الموتزاريلا بتبقى صعبه قوي في الصواني العاديه، بتطلع بصعوبه. هظبط التايمر على ربع ساعه على درجة حرارة 160 علشان انا عايزة العجينة تستوي. بعد ما ربع ساعة خلصت نسيت احط المشروم. حطيت المشروم وشغلتها كمان 5 دقايق. المشروم انا محمراه بمعلقة زبدة، ورشيت عليه ملح وفلفل اسود، بيكون طعمه حلو قوي. ياريت تجربوا المشروم كده. المشروم كده بيبقى طعمه حلو قوي من غير اي حاجة. بعد ما حطيت المشروم هدخلها كمان 10 دقايق. انا ما كنتش عايزة بس المشروم في الاول يتحرق، فما دخلتوش من الاول علشان انا محمراه، مش عايزة لونه يبقى غامق. بعد ما طلعت طلعتها بكل سهولة عشان ورقة الزبدة خليتها ما تلزقش. بصوا الموتزاريلا اللي لزقت في ورقة الزبدة دي كانت هتلزق في القلاية، كانت هتبقى صعبة قوي. بتتقطع بكل سهولة، طرية قوي، لازم تجربوها. عايزة اقول لكم ان هي احلى بجد من البيتزا اللي بنعملها في الفرن. باجماع الكل بجد العجينة مستوية وطعمها حلو قوي، طرية بشكل رهيب، لذيذة بجد، من احلى البيتزات اللي كلتها في حياتي. ولا اي مطعم، ولا تكلفي نفسك. البيتزا في القلاية الهوائية خطيرة. يا ريت تجربوها يا جماعة وتقولي رأيكم. لو عايزين اي اكلات في القلاية الهوائية يا ريت تقولولي عليها عشان نعملها. لو الفيديو عجبكم يا ريت تدوسوا لايك. لو ما اشتركتوش في القناة اشتركوا في القناة. اشوفكم في فيديو جديد.